بسم الله، صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى السلام. مرحبا بكم كامل خياتي وخوتي معايا في هذه la vidéo، ان شاء الله تنال اعجابكم. اليوم جبت لكم صابلي بذوق العسل وحلوه كاطو تاع البيمو. شنو نقول لكم على البنه، شنو نهضر، بزاف بزاف بنين لعشاق البنه، يعني صابلي ما يكهمش en même temps شباب. بسم الله على بركة الله. 250 غرام تاع la margarine، ملعقة صغيرة تاع la vanille، الرشه تاع الملح اللي دائما ما ننساوهاش، نص كاس تاع عسل، عسل عادي، وال pâte تاع البيمو. هذا الكاطو تقولي لي اي كاطو؟ لا لا، هذا الكاطو بيمو، يعني كنا نديروه بيمو، مازلنا نديروه بيمو. انا نبغي هذه الحلويات التقليدية ما ننساهمش، بزاف بنان وبزاف بريستيج. راكم تشوفي يشرف، زعما تحطي يحمر لك وجهك. زوج صفار وحده كاملة، زوج صفار وحده كاملة. البيض خرجوه بكري من الفريجيدير. هذا وليت لكم ال gâteau. دوكا نش ندير؟ نخلط هذوك المواد ونرحي الكاطو. نجيب ال batteur ندخل مليح العسل. شتو المقادير؟ 250 غرام تاع la margarine، زوج صفار وحبه كاملة تاع البيض، نص كاس تاع عسل، ملعقة صغيرة تاع la vanille والرشه تاع الملح. ونخلط مليح هذاك ال mélange اني نلم بال pâte. هذه pâte تاع البيمو راني رحيتها في ال hachoir. voilà، نبدا ندخل الكاطو هو الاول غير بالعقل. هنايا العجينة attention تخدعكم. voilà، راني بغيت نوريكم كامل المراحل. يلا الشيرات، ما تنسوش ال j'aime اللي نسيتوه، راني فكرتكم، ديروا ال j'aime للفيديو وكملوا على بركة الله. بارك الله فيكم كامل ونشكركم جزيل الشكر. واللي جربت موديل ماذا بها ترجع لنا التعليقات وتخلينا هذاك التعليق تاعكم الحلو المشجع المحفز. بسم الله. اليوم جبت لكم بالكاس باش تعرفوا العبر. جبت الكاس الاول تاع الفرينة ونبدا غير بالعقل، ماشي ديريه دفعه واحدة، غير بالعقل وروحي. قلت اليوم ندير لكم بالكاس خاطر الكاطو راه فيه بالنسبة من الكاطو تاع بيمو. نص paquet تاع خميره الحلويات، نص paquet تاع خميره الحلويات. voilà، hop، تخلي يديا هي اللي تعرف لي القوام تاع العجينة كيفاه. كملت الكاس الاول، راك تشوف كيفاش نلم غير باطراف الاصابع. نبدا نلم في الكاطو تاعي. نقول لكم شحال دالي هذا؟ زوج كيسان ونص، يعني كل وحده والاخر الفرينة تاعها كيفاش، est-ce que تشرب est-ce que ما تشربش، يعني تقدري تروحي بها حتى الكيسان اذا كانت ما تشربش. خليت شوية الكاطو يريح العجينة ورحت شعلت الفرن على 180 درجه وجبت، راني مازلت نطيب به ذاك papier cuisson، راكم تشوفوا مازلت نطيب به. اليوم هذا 3 موديل راني مازلت نطيب به، ما يصرى له والو، parce que انا ما نكلاصيش فيه باش ما نخسرش، ندير les sachets نكلاصي بهم. شوفوا هنايا جبت انا طابع اليوم تاع المربع، بديري اي طابع، لكن كي ديري اي طابع خمي الزواق تاعه شا غادي ديري له، فهمتوني شيريت. انايا درت هذوك les motifs، نسيت ما وريتلكمش هذوك تاع البابيون، راهم كاينين يتباعوا، يعني تصيبيه كي الحسنة في الدار. راه قاعد كيما درت انا داك ال cerceau تاع القلب، عندي هذاك وعندي هذا، عندي شحال من شكل. l'essentiel نسيت ما وريتها لكمش، يعني ذوبت شوكولا ودرتها، صنعتهم بنهار قبل، صنعتهم بنتي هي اللي دارتهم، صدتهم غدا داك باش ندير هذا الكاطو. هنا ما بغيت ندير والو، لا كريمة ولا هم يحزنوا، باش من الكاطو ما يجيش يكهم. تنساوش باللي هذا راه فيه نسبه يعني من الكاطو والعسل، هو جا في الحلاوة سوا سوا. انا عطيتكم مقادير مضبوطة. جبت غير المربى تاع المشماش وقعدت نلصق. طيبوا الكاطو مليح، راكم تشوفوا كي وريت لكم، وعسي الكاطو تاعك بالك كي تروحي وتخليه كي تولي نوري لكم. هذيك بنتي هي اللي دير في ال confiture، كانت قلت لها وري. هنا عندي 400 غرام تاع شوكولا بيضاء، صراحة ما عجبتنيش هذه la marque. درت معاها 4 مغارف تاع الزيت وقعدت نخلط، لكن من بعد كي شفتها ما ساحتش غاية، نقولوا ما سالتش bien، زدت مغرف واحدة اخرى تاع الزيت. بديت نكلاصي، ما عجبتنيش هذه وجدان، لا الوجدان هي la marque شابه، بنتي هي اللي تكلاصي. voilà، طاحت لها الحبة ما ساعدتهاش، دوك تجيب حاجة واحدة اخرى. قلت لكم هذه دادا فيجيكا على ما اظن، ما عجبتنيش صراحة، شحال وانا نعالج فيها غير بالزيت. voilà، مبغيتش ندير لها الماء تشدني وتخسر لي، وعندها ما تشدني باش نريقلها بالمطابخ. قلت الزيت ونريقلها، يعني زدت زوج مغارف ça va ولات مليحة. Bon هنايا ولا نسيت، ان شاء الله الفيديو الجاي نوريكم ال motif اللي درتهم. لصقت خليت حتى كامل، بنتي هي كملت la finition تاع الكاطو كامل، نشفت هذيك الشوكولا البيضاء، ذوبت شوكولا بالحليب اللي بقات لنا من الكاطو الاول، ودرت خطوط ولصقنا هذاك ال motif في الوسط. هذا مكان هذا ال motif قلت لكم دوك نوري لكم، خدمناهم في الدار. كاين اللي تشري واجدين، نخدمهم في الدار. ان شاء الله الوصفة راهي عجبتكم. نزيد نفكركم، ايا معليش، j'aime la vidéo. اللي كانت اول مرة تدخل القناة وعجبتها نقولها اشتركي خيتي وفعلي زر الجرس باش يلحقك كامل جديد من عند اختك منال. ان شاء الله تلقاي غير اللي يرضيكم. بنه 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 روعه، صدقوني شحال بنين، امنوش مع الشوكولا la pâte top du top. حوحو كاش الزعقه راه غير جبني شيرت. دمتم في رعاية الله وحفظه، صحة لكم صحة سحوركم. الفيديو آخر وصفة أخرى إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى بركاته. سلام خياتي، سلام.